ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ يا رب تكونوا بخير. هنبتدي النهارده إن شاء الله فيديو جديد بيتكلم عن بارت جديد من parts of speech اللي هو الارتكلز. إيه هم الارتكلز؟ الارتكلز are adjectives. الارتكلز دول برضه يعتبروا من ضمن الادجectives. ليه؟ Because they modify a noun or a pronoun. يبقى أي حاجة تخص الناون أو البروناون الجملة عندك دول بسميها إيه؟ بسميها adjective. طيب أنا عندي في الإنجليش I have 3 articles. في الإنجليش عندي 3 articles بقسمهم نوعين. أول نوع بسميه indefinite articles اللي عندي 2 اللي هما a and. وعندي البارت أو رقم نمبر 3 اللي هو definite article اللي هو ذا. يبقى هما كده عندي 3 بس بقسمهم ايه؟ بقسمهم مجموعتين. المجموعة الأولانية فيها a و an، المجموعة الثانية فيها ايه؟ فيها ذا. تعالى نبدأ كده بالسهل في الفيديو ده عن ال a an. اوكي؟ مش هنخلي فيه فيديو كمان تاني عن ذا عشان هي طويلة شوية. أول حاجة a an. a و an they come before a single countable noun. single يعني ما تجيش قبل plural. countable يعني ما تجيش قبل uncountable. noun يعني لازم يكون تيجي قبل الناون ما تجيش قبل الverb. يبقى عشان تختار انت a او an لازم يكون it's a single countable noun. يبقى لازم يكون كلمة countable وتكون ايه؟ وتكون singular. طيب ايه لازمتهم؟ معناهم ان هم زي ما قلنا اسمهم ايه؟ indefinite article. حاجة مش معروفة، فانت لما تيجي تحطها مع noun كانت بتخليه اسم general. For example, give me a book. give me a book. قلت أنهي كتاب؟ كده مش عارف، كده ما حددتش. يبقى لما احط كلمة a أو an قبل الناون بخليه حاجة إيه؟ حاجة unknown، حاجة it's not specific، حاجة مش محددة، حاجة عامة. أي حاجة تخصها تنفع مكانها. يعني مثلا give me a pen يبقى جبت لك أي pen يبقى كده بيشتغل معاك. I have a bag ما قلتش أي نوع شنطة، فكده معايا أي احتمال من احتمالات الشنط إنها ممكن تكون إيه؟ تكون معايا. يبقى ده بالنسبة للاستخدام بتاع a وان. وان طبعا زيها بالظبط، يبقى بتخليه الحاجة اسمها إيه؟ not specific. طيب إمتى استخدم a وإمتى استخدم an؟ يعني إمتى تيجي a وإمتى تيجي an؟ طب ركزوا معايا في الحتة دي. كنا خدنا زمان نحط في المدرسة حاجة اسمها vowel letters. طيب وقسمنا الليترز بتاعتنا لفاول وكونسونانت. فاول اللي هم الحاجات المتحركه والكونسونانت هم ايه؟ الحروف ايه؟ الحروف الساكنه. طب لو رجعنا كده الحروف المتحركه هنلاقيهم ايه؟ A E I O U. 5 حروف احنا عارفينهم معروفين. طيب هنا عندي حاجه جديده عاوز اقول لك عليها، ممكن تكون قديمه بالنسبه لبعضكم وجديده بالنسبه لبعض التاني. عندي في حاجه بتعامل معاها هنا اهو اسمها vowel sounds. vowel sounds أنا بتعامل مع صوت متحرك. طب إيه هو الصوت المتحرك؟ عندي 3. إيه هما؟ أ إي أو. دول بالنسبة لي هما 3 أصوات متحركين. أي كلمة تبتدي بالصوت ده بغض النظر عن الحرف اللي بادئة بيه إيه. ركزوا معايا في النقطة دي. يبقى أ بحطها قبل consonant sound. طيب أن بحطها قبل vowel sound. هديكم examples عشان نعرف الفرق بينهم. تعالوا شوف كده بص الكلمة دي معايا اسمها ايه؟ umbrella. حلو قوي. ابتدت بإيه؟ حرف U. تمام. طب بص على الكلمة التانية دي اسمها ايه؟ uniform. ابتدت بإيه؟ برضه بيو. طب تعال نحط كده أو أن. فأنت بتقول إيه؟ تعال نشوف الأولانية أنت بتقول إيه؟ an umbrella ولا a umbrella؟ طبعا an umbrella. طب تعال نبص على كلمة uniform هتحط إيه؟ a ولا an؟ a. فأنت بتقول إيه؟ a uniform. طب ليه هنا؟ دي النقطة اللي أنا قلت لك عليها اللي هي إيه؟ أنا بتعامل هنا أهو مع a وan مع الفاول ساوند الصوت المتحرك. طب تعالى كده نشوف الفرق نميز ما بينهم في النطق. كلمة umbrella ابتدت معاك إيه؟ قولها كده بالراحة وقف على أول صوت يقابلك اسمه a. طيب تمام. طب بص الثانية uniform اسمها إيه؟ يو. لا يبقى يو كده مش ما عنديش أنا صوت متحرك اسمه يو.
انا عندي الاصوات زي ما قلت لكم منها ثلاثه اللي هم ايه؟ ا واي او. طيب يبقى انت تبص كده تقف على الكلمه في اولها وتشوف بتتنطق ازاي، ايه اول صوت بيطلع منك وانت بتتكلم ايه وانت بتقول ايه الكلمه دي. طيب تعال نشوف كلمه كمان. الكلمه دي اسمها ايه؟ hour. حلو. طب بص الكلمه الثانيه اسمها ايه؟ hotel. طيب تعال نحط يلا او ان. الاولاني هقول ايه؟ هقول ايه؟ a hour ولا an hour؟ طب اولا هم الكلمتين ابتدوا بحرف واحد اللي هو حرف الاتش. طيب اما بالصوت مختلف، فانت بتقول الاولانيه بتقولي ا. يبقى كده ده اسمه ايه؟ صح، اسمه vowel sound. طب التاني اسمها ايه؟ ه. يبقى ده اسمه ايه؟ consonant sound. يبقى هقول ايه؟ an hour، والتاني بتقول ايه؟ a hotel. تمام كده؟ يبقى وضحت معايا فكره يعني ايه consonant sound و consonant letter، وعندي vowel sound و vowel letter. يا رب تكون واضحة. بعد ما عرفنا نميز ما بين ال consonant sound وال consonant letter والvowel sound والvowel letter، في حاجة برضو مهمة جدا عاوز أقولها بالنسبة لل abbreviations، الاختصارات. يعني مثلا MP3 اختصارات، MBA اختصارات. طيب كده انا هعمل ايه؟ برضو انطق الحرف الاولاني وشوف ايه الصوت اللي طالع منه. زي مثلا اقول ايه؟ ام ا. يبقى كده الحرف اول كده عندي فيه ايه؟ consonant sound ولا vowel sound؟ vowel sound. يبقى كده هقول ايه؟ an MP3. اوكي؟ يبقى حتى لو كانت حروف اللي عندك انت حروف اختصارات، برضو انطق اول حرف فيهم بيتنطق ازاي، وشوف الصوت اللي طالع ايه اللي طالع منه، هل هو consonant sound ولا هو vowel sound. اخر جزئيه معايا في الفيديو اللي هو ايه؟ لو كان عندي الناون بتاعي ده بس كان معاه adjective. طب انا كده هحط مثلا هقول ايه؟ beautiful girl. طيب هل انا هجيب الارتكل بتاعتي قبل الادجكتيف ولا قبل الناون؟ طبعا اتفقنا قبل كده ان انا بجيب الادجكتيف وبعد كده بجيب ايه؟ بجيب الناون. طيب لا، انت هنا هتجيب الارتكلز بتاعتك قبل الادجكتيف. يبقى انت بتقول ايه؟ a beautiful girl. طيب لو كان عندي اكتر من adjective هتجيبهم قبل الادجكتيف الاولانيه خالص. طيب هل انا بجيب الا والان دي بناء على الساوند بتاع الناون ولا الساوند بتاع الادجكتيف؟ لا طبعا انت بناخدها اعتبارا على الكلمه اللي بتيجي معاها على طول. يبقى معنى كده هتيجي معاها ايه؟ مع اول adjective تقابلني. ده كده يكون كل اللي يخص الارتكل الانديفينيت ارتكلز اللي هم ا وان واستخداماتهم وازاي ان انا اقدر افرق ما بينهم. اخر حاجه عاوز اقول لك عليها انك انت ما تحطش ابدا الارتكلز دي اللي هي ا وان قبل غير الثلاث شروط اللي احنا قلنا عليهم، اللي هو singular ما تحطهاش ابدا قبل noun، فما تنفعش تقول a books، طبعا دي غلط. ما تحطهاش قبل uncountable noun، لازم يبقى countable، فانت ما تنفعش تقول a water. تمام. ولازم تكون قبل noun، فما تنفعش تكون قبل ايه؟ قبل verb. بكده نكون خلصنا الارتكلز بتوعنا، indefinite articles او الان. لغايه ما نتقابل ان شاء الله فيديو جديد بيتكلم عن definite articles اللي هو ذا. اشوفكم على خير ان شاء الله، ونتقابل في فيديو جديد. وسلام.